خالي. يخلي جنابك، هذا وين تجي؟ ها؟ لا طولتي، لا طولتي. طولت على جال البقرة، كانت شوية مريضه و... قولي باللي قعدتي تدوري كي عادتك، تدوري كي بفرططو كي ديك النحلة العمياء. والله يا خالي ما كنت ندور، والله ما كنت ندور. شوفي، يا تسقمي روحك زينة ومليح، يا تشوفي واش ندير معاك. انا كرهت منك، كرهت منك يا خالي، راك وجعتني، طلقني بجا ربي يا خالي، وجعتني. نطلقك. شوفي لي، شوفي الهون، والله يا كاش ما يصير في البقرة غير نخلفوا فيك، نخلفوا فيك. واش بيك هبلت؟ يطلقها ونعل الشيطان. اسمع، ما تدخلش روحك يرحم والديك، فهمت لي؟ انا راني نقادرك وهذه ماهيش حاجتك، سمعت؟ وانت اسمعي، يلا اذهبي عني، اذهبي عني، هيا. اسمعي، ما تنسيش حزمة الحطب، وراني نحسب كل شطبة لي في الحزمة. امشي نعلى. جاب لي ربي راك شوية قاسي معها بالقسم وتعاملها بشدة، وهي يتيمة المسكينة. ولا راهي مرمية يا وانا خالها خمها في عوض بيها، وراني نربي فيها ونكبر فيها باه ترجع عمرها كاملة، وما ما يضحكوش عنها، ما يقولوش ها راعي ليها كي النعامة لا طير ولا بعير. ما تتنواش، وقصدي شريف. يا كل واحد يعرف قصده، كل واحد يعرف وين يصد. ودرك خليني نروح نتغدى باه نكمل الخدمة يرحم والديك، ولا نروح؟ لا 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 لا، الله يعاونك. عميها خالي، القمح فض. شنو؟ القمح فض؟ القمح اللي كان في القفة فض؟ ايه يا خالي، راني قلت لك فض. كيفاه فض هذا؟ كيفاه؟ روحي الهون انت، روحي الهون. يلا قدمي قدمي. هيا سيدي قولي كيفاه القمح فض، يلا. أنا يا خالي. هيا بركة ما تعتقي وتكلمي مسرح. يا راجل، أنا اللي غفلت على الدجاج ونقبل الكل. شنو؟ الدجاج؟ الدجاج؟ ايه هذا هو الشيء اللي صرا. زود الدجاجات نقبوا القمح، نقبوا ذاك القمح الكل اللي كان في القفة. راكي تستهزئي بيا ولا واش؟ يا خالي ما تاخدش عليها. كيف هذا ما ناخدش عليه؟ راهي باغية برك تخبي عليا. سكتي يا حليمة بنيتي، سكتي. انا هي السبه. انت اللي كليتي القمحه؟ إيه. لا يا خالي لا، ما راكش كاع فاهمني. شني؟ مانيش فاهمك. تتقدمي يا حليمة. ينعم والديك. اتقي الله. هكذا باه نوريك تزيدي تجاوبيني يا واحد الكلبة. اتقي الله يا راجل، اتقي الله. اسكتي انت، اسكتي انت وكلمه ما تزيديهاش. قلت لك يا خالي مش هي، خليها، انا السبه. كيف انت السبه؟ إيه انا اللي غفلت على البقرة. كيفاه غفلتي على البقرة؟ كيفاه؟ كي رحت نوجد في الحطب نسيت ما ربطتهاش، انطلقت وخشت كلات القمح كاع اللي كان في القفه. يلعب امك اللي خلتك عادة في داري، نظل نفهم فيك اللي راني نمخط في البن. اتقي الله يا راجل، رايح تقتل الطفلة على حاجة ما كانش. هذه بنيت وخيتك. بنيت خيتي، بنيت خيتي، الله لا يردها، والله لا يردكم في زوج ولا ينفس عليكم. والله يا الليلة تروحي تباتي مع البقرة في الكوخ. يا خالي، يا خالي سامحني، سامحني يا خالي، سامحني. قلت لك الليلة تروحي تونسي البقرة هكذا. هكذا يا بالقاسم، هكذا. ايه ما انا نفكرك باللي حليمة راهي من دمك، بنت وخيتك يا بالقاسم. بنت وخيتي، انا مليت منها، مليت منها. بنت وخيتي قالت لك، بنت وخيتي. هيا نوضي، ناضي ناضي ناضي. إذا جاتك دنيتك مهمومة وزمانك ما هو معاك مليح. خلي ندرسه في التبن ملمومة واستنى حتى يهب الريح، وإذا شاقي وعمرك مظلومة وتشوف حياتك ما هو بنيانها صحيح، خلي الفايدة كاتبة معلومة واللي كاتبة تفوت بلا تسريح. يا حليمة بنيتي الكاتبة تفوت بلا تسريح. لي أنا هم اللي فتحت عينيها وهي في العذاب، الوقات اللي عقبتهم معانا عمرها ما كانت خالية من العنف والشدة والكساوة نتاعك. الحيوان الهوايش يا عجبة، ما كنتش تعاملهم كما كنت تعامل فيها هي. شوفي يا فاطمة، أنا كنت نربي فيها باه تعرفي، باه ترجع مرأة وتفيد وتستفاد. شوف يا سيدي سبحان الله. ايه وتربي فيها بالضربة بالخوف بالنفير، تربي فيها بالعطش، تربي فيها بالجوع. هالمسكينة كانت تسمع صوتك برك تولي ترجف، وطول الليل وهي تهترف، ومع الاخر تفرض عليها راجل قد بويها. مش حرام عليك؟ شنية حرام؟ حرام ندورها على مصلحتها، حرام ندور باش تعيش في العز في الهنا في الدلال والمال في الخير والخمير، مزرعة كبيرة ودار ما شاء الله، وهي اللي تعود تامر وتنهي، وهي اللي تعود تحبر وتدبر. ها لو كان صبرت شوية برك هاو توفى ربي يرحمه، مش تفرط فيها درك. انت كنت تحوس على مصلحتك انت مش مصلحتها هي، والمزرعة الكبيرة والخير والخميل اللي راك تقول عليهم مش في مزرعته هو. ما لا على حسابك انت العز والهنا في معيشة الكلاب اللي رانا عايشينها. ها تدرويشة وجايحة وتشخلولة وتبقاي دايما جايحة. العز والهنا في التفاهم في الصفاء في الحب المتبادل في الكفاف والعفاف، وينعل بو كاس الذهب اللي يجي منه المرار. وهي المسكينة ملي وهي صغيرة وهي عايشة معنا غير في المرار في المرار في المرار برك هي. شوفي يا فاطمة، نقول لك ها بركايمة التفلسيف نتاعك، بركايمة تمسخير اللي يسمع يقول باللي من ذاك البطن الخاوي اللي ولدتيها يا جايحة، اللي يسمع يقول باللي انت اللي ولدتيها. هي هذه كلمة صواب قلتها، هي هذه كلمة صوابة بالقاسم قلتها. تقول أنا اللي ولدتها من هذا البطن الخاوي اللي راك تقول عليه. هي ونقول لك غاي ملي كانت تقمط وامها مريضة ربي يرحمها وهي عندي كل لقمة في بين يدي، عمري ما خليتها، حنينة معايا وحنينة معاها، تبادلني الحب والحنانة، كانت تحس بيا ونحس بيها. كنت كي نضمها على صدري ننسى الهم والشقاء والتعب والتعاسة اللي عايشتهم معاك. اسمعي، اسكتي يا فاطمة، اسكتي خير. اسكت؟ ما نسكتش، بركاني من السكات، يزيني من السكات، اسكت بكري وضرك خلاص عييت مليت. شوفي يا فاطمة، انت راكي تحوسي على الهلاك النفسي. الهلاك؟ يا الهلاك، كاين فيه هلاك اكثر من هذا؟ طول عمري وانا عايشه معاك في الهلاك، مغبونه محرومة مظلومة متهومه، وضرك يزيني من عيشة الهلاك، يزيني. ونقول لك الحق الموس للعظم، بركاني من عيشة الهم، بركاني. هندور باش تحيي ضميرك. واش راكي تدوري عندي؟ قلت لك باللي راكي تحوسي على الهلاك النفسي. ابدا مانيش نحوس على الهلاك، مانيش نحوس على الهلاك، نحوس ندور باش تحيي ضميرك وتنزل شوية رحمة في قلبك، ندور باش تسكن شوية رحمة يا بالقاسم، وتزيل هذا الغشاوة اللي ساكنة قلبك، ويزيك بالقاسم، يزيك من التفرعين. طيري ديري جناحتين. هنطير هي. يا والنملة كي تطير يجي الطير يخطفها وياكلها. يا انا قلبي راه مع بنيتي، راه ماكلني الهم مع الطفلة، كبدتي راهي تنحرق على حليمة. ونقول لك درك والله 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 غير ندير الملحفه نتاعي ونروح نهوف الزنق على وجهي، وماني موليه الهول غير ومعايا بنيتي. وانت دير واش تحب، دير واش تبغي، دير واش تبغي. تروحي نقول لك والله انت تعتبي العتبة، راكي طالق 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 طالق. سامعه؟ عرفتيني كي شفتك في الحالة كيما هذه انا قلت ما عندك لا دار ولا دوار. شكون هذا اللي قال لك ما عندي لا دار لا دوار؟ لو كان عندك دار ما راكي مرمية في بلاصة كيما هذه. قصدك مقطوعة من شجرة؟ روح تشوف بعدني خير لك، الهم اللي فيا يكفيني. اسمعي انا دلال الخير، قلت تجي معايا للدار هذا مكان. تديني معاك للدار؟ والله غير مليحة هذه. اطلقها يا عبد الحكام. زهية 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 يا اختي زهية، ما تحشمش حقها، ما تحشمش. زهية نوضي نوضي. ارواحي لهنا، ارواح ارواح ارواح. والله ماني طالقك، وراك وراك. اسمع وش دير هنايا؟ راني معاك راني معاك.